الاندوكرين سيستم هو أحد أجهزة التواصل بين أنسجة الجسم المختلفة. الجهاز الثاني هو الجهاز العصبي. الاندوكرين يستخدم مواد كيميائية خاصة تسمى بالهرمونات للمساعدة على أداء وظيفته. تنتج الهرمونات بالاندوكرين جلاند وتفرز في مجرى الدم لتصل إلى أنسجة الجسم. تنتقل الهرمونات مع الدم ولكنها لا تستطيع التأثير إلا على الخلايا التي تحتوي على ريسبتورز. هذه الريسبتورز تكون خاصة بالهرمون، وهذه الخلايا تسمى بالتارجت سيل. هناك نوعين من الهرمونات. الأول هو الستيرويد هرمون، واللي يشتق من الكوليسترول ويكون له القابلية على الذوبان في الدهون. الستيرويد هرمون يستطيع أن يعبر غشاء الخلية، وتكون الريسبتور داخل الخلية يا إما بالسيتوبلازم أو بالنيوكليوس. النوع الثاني هو النون ستيرويد هرمون، واللي يكون مشتق من الأحماض الأمينية والبيبتيدات، وله القدرة على الذوبان في الماء. النون ستيرويد هرمون غير قادر على عبور الغشاء الخلوي، وبالتالي الريسبتور موجودة على سطح الخلية. تتضمن الاندوكرين جلاند الهايبوثالاموس والبيتوتري جلاند، باينال جلاند، ثايرويد جلاند، باراثايرويد جلاند، ثايموس، بنكرياس، ادرينال جلاند، والخصية بالرجال، والمبيض عند الإناث. كل غدة لها وظيفة معينة رح نتطرق لها إن شاء الله بالفيديوهات القادمة، لكن بصورة عامة التستس والأوفريز لها وظائف جنسية. البنكرياس تفرز الإنسولين اللي يحافظ على مستوى السكر بالدم، باراثايرويد جلاند اللي يحافظ على مستوى الكالسيوم والفسفور، الثايرويد جلاند اللي تنظم الكثير من وظائف الجسم. يتمثل الدور الرئيسي للإندوكرين سيستم بالحفاظ على استقرار الظروف الداخلية للجسم، أو بمعنى آخر التوازن، أو ما يسمى بالهوميوستاسيس. ناخذ مثال سريع عن الإندوكرين سيستم وطريقة تنظيم الثايرويد هرمون. الهيبوثالاموس يفرز هرمون يسمى ب TRH أو Thyroid Releasing Hormone للبيوتري جلاند، اللي يفعل هرمون آخر يسمى ب TSH أو Thyroid Stimulating Hormone. عن طريق الأوعية الدموية هذا الهرمون يذهب إلى الثايرويد جلاند اللي بدورها تعمل على إنتاج وإفراز الثايرويد هرمون. عند زيادة كمية الثايرويد هرمون يقوم الإندوكرين سيستم بتنظيم إنتاج الثايرويد هرمون عن طريق تثبيط TSH و TRH، وهذه العملية تسمى بالنيجاتيف فيدباك.